السلام عليكم اخوان، ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا الطريقة ديال تغيير الزيت في الماكينة ديال السورجي. كما كتشوفوا اول حاجة كنقوموا كنزولوا هاد الفيشات ديال الكابليات ديال الضو، ولا كان عندنا موتور عادي كنزولوا ال courroie ديالنا. كما كتشوفوا معنا هذا هما الاسلاك ديال الضو اللي طالعين الموتور. هذا هو الموتور، كيكون هنا على الشكل هذا، كيجي في راس الماكينة. وثاني حاجة كنزولوا هاد السلسلة ديال ال pédale. من بعد كنهزوا الماكينة ديالنا كنزلوها فوق الطابله، كنجبدو هاد ال vis هذا اللي كيكون هنا في ال carter ديال الزيت كنفسخوه. من تما كنفسخوه كنخويو الزيت. من بعد كنشبر واحد الاناء بحال هذا على الشكل هذا، كنعمر فيه ديك الزيت اللي تما خاوي، يعني الزيت اللي مبقاتش صالحه. حنا كنفسخو ال vis ديالنا، كنعمرو ديك الزيت اللي مبقاتش صالحه كنحيدوها. من بعد ما خوينا الزيت كاملة كنجي واحد الطورنوفيس كنحاولوا كنسرحوا ديك البلاصة بالطورنوفيس، شلي كاين شي ازبال كتنقى. ومن بعد كنرجعوا ال vis ديالنا كنزيروا عليه. من بعد عندنا واحد جوج ديال الفيسات كيكونوا هنا لتحت اللي شابرين ال carter مع الماكينة، جوج من هنا وجوج من هنا، كنفسخوهم. بعد كندوروا الماكينة الاتجاه الثاني وكنفسخوا ديك الفيسات اللي باقيين جوج. الفيسات هادو هما اللي كيزيروا لنا ال carter مع الماكينة. من بعد كنحاولوا كنفكوا الماكينة على ال carter. كما كتشوفوا معنا هذا هي الزيت اللي كانت عندنا في الماكينة، يعني تبدل اللون ديالها كما كتشوفوا معنا في الاخضر هنايا. كما كتشوفوا معنا هنا في القاع ديال ال carter، يعني ديك الزيت كاملة لصقتنا كما كتشوفوا مع الاوساخ مع الغبرة. كما كتشوفوا هاد الزيت كاملة لصقتنا في القاع ديال ال carter. هنا كما كننظفوا ال carter ديالنا، غادي نحاولوا نجيبوا produit ديال الماكينة ونديروا ليه ال nettoyage. من بعد ما درنا ليه ال nettoyage لل carter كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، هنا غادي نديروا nettoyage للماكينه، يعني القاع الماكينة عندك الزيت اللي باقا لاصقه تما يابسة، غنديروا ال nettoyage خصوصا ديال البومبا ديال الزيت اللي كطلع لنا الزيت. من بعد ما سالينا كنرجعوا الماكينة لل carter ديالنا وكنفيكسيوها بديك الفيسات. هنا ما كنرجعوا الفيسات ديالنا كنحاولوا نزيروهم ديك الفيسات بالتساوي باش ما يوقعناش شي عوجيه في ال carter. هنا من بعد ما سالينا الفيسات ديالنا غادي نحاولوا نرجعوا الراس ديال الماكينة للطبله، كنفيكسيوها في المكان ديالها مزيان. وهنا كنرجعوا الاسلاك ديالنا ديال الضوء للبواطه. من بعد ما رجعنا الاسلاك ديالنا غادي نعمروا الزيت. كل ما كنعمروا الزيت كنشوفوا المستوى ديال الزيت ديالنا. كل ما انا كنخوي الزيت كنشوف المستوى تما في ديك الزجاجة اللي تما. كما كتشوف معنا هذا هو المستوى ديال الزيت ديالنا، هو اللي هنا. من بعد كنقوموا بالتجربة ديال الماكينة. كما كتشوف معنا ها هي الزيت كطلع، يعني الزيت نقية، الزيت بيضاء. وهذا هو ال niveau ديال الزيت ديالنا.